راه غير الموتور، الله يلعن دينا، راه غير موتور. هادو هاد القحاب، هاد النكتة راه هكا وقع لي. مصيبة والله الا واحد يمشى ليه الموتور في دارهم ويمشي عند البوليس كيديكلاري. قالوا لي البوليس: غتقول لنا شكون اللي دالك هذا الموتور وفي من شكيتي؟ قال: سعادة ال commissaire، انا في الحقيقة ديال الله شكيت غير في الوالدة والوالد. قال له: باش عرفتي الوالدة والوالد هما اللي داو لك هذا الموتور؟ قالوا: انا نعس البارح بالليل كنسمع الوالدة قالت للوالد: انت نوضو ولا نركب عليك. راه ما كيهضروا على الترامواي والقحبه، راه تهضروا على الترامواي.